تطور جديد لمشكلة مطرب المهرجانات حسن شاكوش وطليقته ريم. كشفت ريم طارق إنها تعرضت للخيانة وكان ده سبب من أسباب انفصالها. وخلال لقائها مع برنامج 90 دقيقة مع الإعلامية بسمة وهبة قالت: كنا في نهار رمضان وكان في ممثلة مشهورة عندها مشكلة صحية، تالت حرف من اسمها حرف الر بيت كتبت له: وصلت يا حبيبي، وفي بينهم علاقة. وأضافت ريم: قعدت معاه 30 يوم في شهر رمضان، كل يوم أشوف حاجات زي كده ومختلفة. وفي وقت من الأوقات الفنانة دي حبت تسمعني صوتها، وكانوا وقتها قاعدين مع بعض وقعدت تضحك. وكملت كلامها وقالت: كنا في رمضان وكان بيبث لايفات، وقال لي إن هو يحصل على هدايا عبارة عن مبالغ من المال، وكان بيقول لي يحرم عليا كل جنيه يدخل جيبي من التيك توك هاخده هتبرع بيه لجمعيات خيرية للأطفال. وفرحت علشان قال لي إن هو هيتبرع، ولما اللايفات خلصت الموضوع اتنسى وأخد الفلوس. وأكدت إنها هي اللي طلبت الانفصال علشان اللي شافته واللي عانت منه من رابع يوم جواز. وقالت: أنا اللي قررت انفصل لأن حصل حاجات واجهته بيها، وقال لي هي دي عيشتي وهي دي حياتي. قلت له مفيش بني آدم عنده العيشة دي. وأضافت: قلت له أنا آسفة مش هقدر أكمل الموضوع، مش خيانة لكن دي حاجة بتتعمل وأنا مجبرة أشوفه وهو بيعملها، ما كنتش هقدر ومش هجازف بنفسي. وتابعت: لما قلت له لازم ننفصل وهمشي قال لي ممكن نتكلم، لكنه قلت له مضطر امشي وهبعت اهلي ولو احتجت حاجة هم هيجيبوها لي، وما خدتش معايا حاجة الا ترنج. ولما حاولت ارجع تاني يوم علشان الم هدومي حسن قال للامن في الكومباوند ان محدش يدخلني رغم ان كل حاجات الشخصية جوه عنده. وريم اكدت ان حسن شاكوش عرض عليها الصلح من خلال اخواته لكنها ما وافقتش على ان تستمر حياتهم مع بعض. وقالت: كل المشاكل اللي تخطر على البال أو اللي ما تخطرش على البال موجودة في حسن، وكل الصفات اللي مش حلوة في حسن شاكوش. وأضافت: أهله تواصلوا معانا وقالوا تعالوا نقعد على كافيه علشان نطلقها، وبابا قال لهم أنا ليا بيت وزي ما أخدها من بيتي يجي يطلقها، ولو بنتي غلطانة أربيها، لكنهم مرضوش. وأضافت: عملت إثبات حالة إن حاجتي جوه عنده في البيت، ما عجبش أهله، ولما طلعت على السوشيال ميديا بعتلي وقال لي انت بتكتبي على السوشيال ميديا دي لعبتي، انا هتسلى عليكي انت واهلك. وكملت كلامها وقالت: بدأوا ينزلوا صور لينا واتكتب عليها كلام وحش واتوصفت باني سبوبة واللي يدفع اكتر، والحقيقة ان حسن ما جابليش حاجة وما صرفش عليا جنيه حتى في القايمة. امه رفضت تكتب قيمة القايمة وقالت نكتب الاوض، وحسن عرض على ابويا يكتب المؤخر وصل أمانة وأبويا رفض. وكل اللي عمله حسن بسبب سر أنا عارفاه بس مش هقوله. أما محامي حسن شاكوش فكشف عن تطورات جديدة في أزمة حسن شاكوش وطليقته. قال إن حسن شاكوش قرر يطلق زوجته ريم غيابي وبشكل رسمي على إيد مأذون، وجرى إثبات ده عبر مستند رسمي لدى نيابة أكتوبر. أما ريم أكدت إنها رفضت الصلح وقالت مفيش حاجة اسمها صلح، في مشكلة كبيرة إن بنت تتحملها مع جوزها أو عيب ما ينفعش الواحدة تتحملها، وهي تبقى عايزة تخرج بكل ود أو تشوف حل في المصيبة دي، لأن هي دي المصيبة، لأن هو ده اللي عايزة أقوله دلوقتي، اختيار غلط محدش يعتب عليا. أما عن قضية التمكين من منزل الزوجية فقالت الفكرة كلها إن أنا أخدت تمكين علشان حاجتي وهدومي وكل حاجة متعلقة بيا، ورحت امبارح مع بابا وقف بره بعد ما حسن شاكوش طرده، وأهله وصلوا بعد نص ساعة، وكده كده مش هقدر أعيش مع حد مهددني بالقتل. وحلقة شيخ الحارة كل اللي اتحكى فيها صدق وأنا اللي اتضحك عليا. واختتمت كلامها وقالت أنا طلبت نتعرض على الطب الشرعي إحنا الاتنين، لا أنا واحدة مزقوقة ولا عايزة منك فلوس ولا فيلا، لو كنت عاوزة منك حاجة كنا كتبناك على ورق كتير. كل اللي هقوله إن أي واحدة شايفة إن أنا غلطان روح تتجوزه وتعيش معاه وتقرر إيه اللي هيحصل وإيه اللي مش هيحصل، وهترضى بيه أو مش هترضى بيه.